اييه، حنا bien sûr بدينا مزيان الماتش، حاولنا نجيبوا le résultat. اليوم كيف ما قلتي l'arbitre شوية كانوا عنده شي حوايج فيهم الشك، mais معليش، حنا ما بغيناش نسبوها في l'arbitre. الدراري بغيت نقول لهم برافو عليهم، تقاتلوا، جينا في ال tournoi ولعبنا tournoi مزيانين. كنا بغينا نفرحوا المغاربة ونطلعوا لل finale، mais ماشي في المكتاب، وهذا الشيء اللي كاين. باك بعد هذا الماتش هذا، واش باقي غادي نشوفوا الدراري يعني غادي يتجمعوا مع بعضياتهم ويلعبوا ماتشات ديال الكينجز، يعني ديال هذه البطولة هذه؟ اييه bien sûr، شوف هاد Kings League فيها l'amusement، يقدر كل واحد يلعب كيف ما شفتوا، و سي الياس هو اللي دار الفرقة ديالو ونقولوا ليه شكرا. جينا هنايا ورفعنا الراية ولعبنا المغاربة كاملين، فرحناهم. كنا بغينا نفرحوهم، مازال باش نمشوا للنهايه، غير ما كتبش الله، وشوية ضدنا un peu l'arbitre و les règlements، mais c'est pas grave. دابا حنا بغينا نكملوا positif. بغيت نشكر الدراري كاملين، نقول لهم شكرا على les efforts وتبارك الله عليهم. الجماهير اش نقول لكم؟ والله شكرا من القلب، شكرا بزاف. فين ما كنتوا المغاربة ساعدتونا، سواء جيتوا هنا للطليان، سواء من المغرب، في كل بلاصة المغاربة الحمد لله مساعدينا في ال social media، في كل شيء. الدراري فرحوا بزاف و c'était une expérience، وانايا ليا شرف باش نجي ونلعب مع الدراري ونضحكوا. Dommage ما مشيناش للنهايه، mais كيف ما قلت لكم هذاك هو المكتاب، وانتم كتفرجوا كاملين كيف احنا لاعبين. شوية كان فيه الشك بزاف، وحتى ما نعرف، حتى من بعد الماتش هرب مشى، ما عطاش حتى شي واحد ليد. شوية جاني داكشي غريب. ما معليش، حنا ما بغينا نسبوها في داكشي، mais هذا هو اللي كان وهذاك هو المهم. كنا كيف ما قلت لك بغينا نفرحوا كل واحد وندوزوا النهايه. يا رب الفريق كل واحد نتمنى ليه الخير، وان شاء الله من هنا لقدام المستقبل ما تعرف اش يقدر يوقع ان شاء الله، ورانا نشوفوا من هنا لقدام. دابا بدير نشكرهم ونقول لهم شكرا، وشرافه لينا باش جينا لعبنا معهم.